انا دروك راني متزوجة مع قالوا يقول لي قاوري ويقول لي come to bed، come to bed تجيني ثقيله، ما تجينيش حنينه، ما تجينيش agressive، ما تجينيش حاجة تاع لازم نروح ليها للسرير. بصح كي يجي واحد عربي ويقول لك ما ترقديش، ناضي ناضي ترقدي ناضي، وينطر لك تليفون من يدك. انا نتخيل زعما كي يقلع لك التليفون، مانيش نتخيل بعد ما قلع التليفون. قلت لكم انتم عقولكم مسخين، ونفهمكم انتم وين رحتوا بعد ما قلع التليفون، بعد ما قلع التليفون تروحي ترقدي. ايا زعما كي من هكا تجي هكا بواحد الفانتازيه كي تكوني مع عربي، ماشي كيما قاوري القور، غير خطوكم منهم والله لا العظيم. هكا كي تكوني avec une Algérienne منيرفي منيرفي منيرفي.